في دياري الوين أني تور عفينة الشينة أني ما إضينا وزينة أني. السلام عليكم ورحمة الله. الكلمات دي سمعناها عند عقد الجلاد في أغنية أمونة، كلمات الشاعر محمد طه القدال. تور عفينة ده شنو وهو منو وعاش وين؟ خلونا نتعرف عليه. تور عفينة أو الكبريت الأحمر أو الأشقر، رجل اتولد سنة 1750 في مملكة سنار. هو الشيخ عوض الجيد ود الشيخ الحسن المدفون في قرية عفينة، تلميذ الشيخ عبد الباقي النيل وأستاذ الشيخ العبيد ود بدر، وهو رمز من رموز التصوف ومعروف في وسط السودان. وأي شخص في السودان أو في الجزيرة مسمى بعوض الجيد أتسمى على الشيخ عوض الجيد تور عفينة. نعرف كلمة تور في التراث السوداني يعني شنو؟ زمان حبوباتنا الواحدة لما ترسلك بتغمض كده وبتقول لك توري جرى ولا ما جرى، توري جرى ولا ما جرى، يعني فارسي والراجل اللي عليه التكل. فدي كلمة توري يعني الرجل الذي يعتمد عليه. وكلمة تور عفينة سماها له لأنه كان رجل قوي في التصوف وقوي في الزهد بتاعه وقوي في منهجه. تلمذ الشيخ عوض الجيد ود الشيخ الحسن تور عفينة على يد الشيخ عبد الباقي النيل، ومن تلامذته المشهورين الشيخ عوض الجيد ود أم اخوان، الشيخ العبيد ود بدر راجل ضوانبان. دي المعلومات اللي حبيت اوريكم لها عن معنى كلمة تور عفينة. والسلام عليكم ورحمة الله.